الدراري، جبتها الدراري، جبتها جبتها. خوتي العزاز، الوالده، شنو قلت لك الوالده؟ الوالدة قلت لك ما تخافيش عليا، غنجيبها. جبتها الدراري، جبتها، الحمد لله. خوتي، دابا لقيتوني راني دخلت للسبته وراني دابا هربان من البوليس. شي كيقول لي اخوتي سير سير سلم راسك باش يديوك للخيريه، وشي كيقول لي راه غادي يشدوك، غادي يرجعوك. خوتي، دابا باش تنصحوني اخوتي العزاز، راني واحل اخوتي العزاز، قولوا لي باش تنصحوني. السلام عليكم خوتي، لقيتوني دابا مازال في السبته. لقيتو يلا واحد البنت مسكينه مشات جابت لي الحوايج وجابت لي من ناكل. مسكينه بقات معايا النهار كامل، وقفات معايا واحد الوقفة عمرني ننسى خيرها. وانا خوتي راني مازال دايخ حاليا، ما عرفتش واش نمشي نقدم راسي. كل واحد وشنو كيقول لي، اللي كيقول لي سير قدم راسك، اللي كيقول لي بقى تما مخبع، اللي كيقول لي خدم على راسك، اللي كيقول لي دير اللجوء. انا مازال دايخ حاليا. انا غدا ان شاء الله خوتي غادي نمشي نقدم راسي وغنشوف شنو غيديروا معايا خوتي، حيت راني عييت بزاف الصراحة ديال الله. وشكرا لكم نتوما بزاف على الدعاوي ديالكم، وشكرا بزاف وقفتوا معايا واحد الوقفة ما وقفوهاش معايا حتى عائلتي. كنشكركم بزاف اخوتي العزاز. باش ما كان راه غادي نقول لكم اي حاجه، وتهلاو لي في راسكم وشكرا. الخوت، بزاف ديال الناس بارطاجاو معايا الفيديو ديال خويا اللي كيقول فيه بلي راه وصل للسبته. راه يكونوا بزاف ديال الناس شافوا، حيت راه بزاف اللي حاطينو. والله يدير شي تاويل ديال الخير الخوت وصافي. راه الوالدة ديالي راه في واحد الحاله، راه بزاف وحنا عليه في واحد الحاله، راه ما يمكنش. هو عندنا الصغير وعاد عنده 18 عام ومشى مسكين هكاك وداير ديك الفيديوهات. صافي، ديك الفيديوهات هما اللي شفنا، ما هضر معانا ما حتى شي حاجه، وراه خلى الوالدة ديالي محروقة عليها الخوت. وزعما كديروا كف والديكم، راه هادشي راه بزاف. والله يدير شي تاويل الخير وصافي الخوت. الله يسمح لنا من الوالدين، الله يسمح لنا من الوالدين. وحق الله العظيم وليداتي يا الشباب، ما ديروش هكا، ما تبقاوش تغامروا، ما تغامروش براسكم، راه كتخليو والديكم محروقين عليكم. الله يرضى عليكم، الا كنتو كتسمعوا والديكم وخوتكم وليو بحالكم، وليو. راه نمشي بالقانون ماشي بلا قانون. وليداتي راه حرقتونا قسما بالله. الا بقاو فينا، بقاو فينا هاد الشباب، وإلا بغى سيدي ربي شي حاجة توصلوا ليها، بلاتي عليكم، وان شاء الله ما يكون غير الخير عند الله. وانتم وليدي كتبغيو هاد الشيء بالزربه. الله يرضى عليكم، الا كتسمعوا والديكم وخوتكم وليو عند والديكم وخوتكم. راه الامهات ديالكم راه في حاله ما عندي ما نقول لكم وصافي. خصكم تكونوا وليدي، الله يرضى عليكم، ما خصكمش تكونوا هكا. راه حسوا بينا، حسوا بينا، والله يسمح لنا من الوالدين. وما هاد الشباب ما تمشيوش، راه اللي مازال ما مشاش ما يمشيش، ما يمشيش. الله يعطيكم الرضا، شوفوا على حاله كيكونوا فيها والديكم، حسوا بيهم، حسوا بيهم. راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي هو العظيم وصافي. امي راه مسكينه، راه ما كتاكل ما كتشرب على حسابه، راه قاطعه الماكلة بصفة نهائية على حساب خالد. راه بزاف، راه تقهرنا. المشاكل ديال راجلي نسيتهم، ما بقاوش المشاكل ديال راجلي كاع جاييني للبال، ولا غير خويا اللي جاييني للبال، حيت مازال صغير ومسكين، مازال ما داي في الدنيا، مرض ما كيعرف حتى شي حاجة. والله يدير شي تاويل الخير الخوت، ودعيو معانا، الدعاء ديالكم يوقف معانا، وشكرا بزاف. هذا الفيديو هذا للوالده والعائلتي. انا راني بخير الحمد لله، واكل شارب. تلاقيت واحد السيد هضرت معاه في الانستغرام ورجع عندي وجابني عنده، الحمد لله راني واكل شارب الحمد لله. وشكرا للناس اللي بارطاجوا معايا الفيديو اللي دارت اختي وخالتي، راه وصلني داك الفيديو، وكنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو هذا باش يوصلهم هما ويعرفوني انا راني بخير ويبقاو مطمئنين عليا. خوتي العزاز، انا راني بخير، وشكرا الناس اللي سولوا فيا، الناس اللي كاع كيسولوا فيا ودعاو معايا، انا راني بخير وشكرا لكم بزاف، وبدعاويكم انا دابا حاليا راني بخير وشكرا لكم.